السلام عليكم. دونك كنبداو الاخوان ان شاء الله. شي واحد يكونفيرمي لنا لو سون. Bien. لو سون مزيان. ميرسي. دونك مرحبا بكم دونك في هذه لا فورماسيون هذه على لا بلاتفورم اي كوميرس. دونك في هذه لا سيسيون هذه غادي نحاولوا نشوفوا يعني لي فونكسيوناليتي كاملين تاع لا بلاتفورم. يعني غادي ندوزو على لي موديول كاملين، غادي نشوفوا يعني لي فونكسيوناليتي و اودولا نشوفوا لي بروسيس اللي هما اهم حاجه. يعني واخا تكون عندك لا بلاتفورم اهم حاجه هما لي بروسيس اللي غادي تستعملهم واللي غادي تحطهم على هذه لا بلاتفورم باش انك توبتيميزي يعني لو سيرفيس ديالك وتوبتيميزي كاع لي تريتمون اللي كدير نتاع لا كوم. دونك بالنسبه للاي كوميرس دونك سي اون بلاتفورم اللي كتجي من بعد. يعني انت عندك مثلا لو ستور ديالك في شوبيفاي ولا ووكوميرس ولا فيوكان. يعني لا بلاتفورم اي كوميرس كتجي في لا بارتي تريتمون. دونك عندك لو ستور ديالك لي كوموند كيجيو دونك كيطلعوا سور لا بلاتفورم. دونك اون فوا كيطلعوا في لا بلاتفورم تما كيبدا لو تريتمون ديالك. دونك باش نشوفوا بالنسبه لا بلاتفورم دونك على الاركيتكتور غنشوفوا اول حاجه الاركيتكتور تاع لا بلاتفورم. دونك اي كوميرس سي اون بلاتفورم اللي عندك ملتي ستور، يعني تقدر دير فيها شحال ما بغيتي نتاع لي ستور. لي زوتيليزاتور عندك illimité و لي ليفرور و لي اجون دو كونفيرماسيون illimité، يعني ما كاينش اون ليميت نتاع في لو نوم. دونك غادي نشوفوا دونك بالنسبه لي ستور. دونك هنايا عندنا في لا بارتي ستور. دونك في لا كرياسيون فاش كيتكريا لك لو كونت كيكون عندك ان سول ستور هو اللي كتدخل. ابخي دونك هنايا في لا بارتي ستور. دونك هنايا في لو منيو عندك لي ستور ديالك. دونك هنا تقدر تكريي شحال ما بغيتي نتاع لي ستور. دونك هنايا في لا كرياسيون تاع لو ستور دونك عندك لو نون تاع لو ستور، النيميرو دو تيليفون دو كونتاكت، الايميل، لادريس، لو لوغو. وهنا عاد كيجيو السيشنز. دونك هادو عاد غادي نديطايهم ابخي. تقدر تكري دونك قلنا اوطون دو ستور اللي بغيتي. وبالنسبه لو سويتش دونك تقدر تسويتشي ما بين لي ستور من هنا ديريكتور. يعني عندك في لو ميم اكونت عندك بليزيور ستور ان ميم طون باش تقدر تسويتشي بيناتهم. ابخي عندنا لاسبي اوتيليزاتور. دونك في لي اوتيليزاتور اهم حاجه اللي خصنا تعرفوا هو عندنا بليزيور بروفيل. كاين لو بروميير بروفيل هو سوبر ادمين. هذا البروفيل سوبر ادمين كيكون عنده اكسي لي ستور كاملين تاع الاكونت. يعني مثلا الا كرييت أربعة خمسة تاع لي ستور في هذا الاكونت هذا، اي اوتيليزاتور عنده لو بروفيل سوبر ادمين غادي يكون عنده اكسي لكاع لي ستور ديالو. دونك هنايا درنا كريت نيو. دونك هنايا عندنا لي زانفورماسيون بيرسونيل، لو نون، لو برينون، نيميرو دو تيليفون، ليميل، اليوزر نيم كنعطيوه الباسورد. هنايا عندنا لو بروفيل. دونك كي قلنا لو بروفيل سوبر ادمين غادي يكون عنده اكسي لي ستور كاملين. لو بروفيل ادمين كيكون عنده اكسي هي لو ستور فين تكريا. يعني سوبوزون كو انا جو سوي ان سوبر ادمين وكرييت ان اوتيليزاتور في هذا لو ستور هذا اللي هو اي كوميرس مثلا، غادي يكون عنده اكسي لكلشي في هذا لو ستور بوحدو. يعني مثلا بالنسبه للناس اللي غادي يبغيو يستعملوا لا بلاتفورم يعني بوغ ان سيرفيس دو ليفريزون مثلا، غادي يقدر يكريي كل فوندور يكريي له ان ستور ديالو. وهذاك لو ستور غادي يكري له يعني ادمينستراتور باش كل واحد غادي يكون عنده اكسي هي لو ستور. وبيان سور بالنسبه للناس اللي عندهم بليزيور ستور وعاطين شاك ستور اون بيرسون هي اللي مكلفه لهم به، غادي يقدروا يعني انه يكريو ان اوتيليزاتور اللي ادمينستراتور اللي يكون عنده اكسي هي ديك لو ستور. ابخي عندنا لو بروفيل نبداو بديليفري. دونك ديليفري سي لو بروفيل تاع لو ليفرور. دونك ما كيكونش عنده اكسي كاع لابليكاسيون ويب، عنده اكسي هي لابليكاسيون موبيل غادي نشوفوها ابخي. وعندنا لو بروفيل سي ار سي. هذا لو بروفيل سي ار سي هو تاع لا كونفيرماسيون. وهذا لو بروفيل هذا حنا اللي كنقدروا نتحكموا شنو هما لي موديل اللي بغينا نعطيهم له. دونك الا مشينا للبريفيرونس دونك هنايا عندنا لو بروفيل سي ار سي كنقدروا نشوفوا لي موديل اللي بغينا نعطيو له. عندنا لو موديل اناليتيكس اللي هما لي شيفر ديالك، سيلز، البيمنتس، لانفونتير، لو ستوك، لي كليون، لي ريسورس. يعني لو بروفيل سي ار سي نقدروا بيان سور خصنا نعطيوه السيلز لانه هو فين كاين لي كوموند باش يقدر يكونفيرميهم. ابخي بوغ لو بايمون، لو ستوك، لي كليون، لي ريسورس، هذا الشيء يعني كيكون او شوا انت شنو بغيتي تعطي لو بروفيل. لو بروفيل سي ار سي مي او موان خص يكون عنده السيلز في لو بروفيل. دونك هادشي بالنسبه لي زوتيليزاتور. شفنا بالاسبي نتاع لو ستور. دونك تكريات لي دونك سوبوز عندك
Pardon, سمحوا لنا ناجوتيو دي جون عندنا في لا سال داتون. سي بون. دونك هنايا سوبوزون كو عندك يعني كرينا لكم لو كونت، غادي تدخل اول مره غادي تلقى لو ستور ديالك كريي، غتلقى ان ستور بلو نون اللي اختاريتي كريي. فاول حاجه غادي تحتاج دير هو تزيد يعني لي ريسورس. شنو هما هاد لي ريسورس هادو؟ اول حاجه غادي خصك تاجوتي ان بروفايدر. دونك هاد لو بروفايدر شنو هو؟ بروفايدر سا بو اتر يعني السيد اللي كيبيع لك السلعه، مثلا الناس اللي كياخذوا مثلا السلعه من كازا ولا اللي كيشريو من عند جو سي با يعني من درب عمر ولا من اي بلاصه، يعني كي اجوتي لو بروفايدر هنايا. دونك يقدر اجوتي لو بروفايدر لو نون ديالو، نيميرو تيليفون، ليميل و لا فيل. دونك تقدر تاجوتي لي بروفايدر اللي عندك كاملين. ابخي عندك لي وير هاوس. دونك لي وير هاوس سي فين غادي تكون عندك السلعه نتايا اون ستوك. يعني كاين اللي عنده الوير هاوس مثلا شي محل، كاين اللي عنده الوير هاوس في الدار مثلا. يعني هنا كتقدر تاجوتي لي وير هاوس كاملين اللي عندك فين غادي تحط السلعه. دونك هنايا نكريو باغ اكزومبل ان وير هاوس. دونك هذا اسمه وير هاوس مثلا، un numéro de téléphone, un email. Donc, on a créé un warehouse. Après, on a fait les ressources, les livreurs. Donc, on a بالنسبة les livreurs كاين جوج حالات. يعني غيكونوا des cas فين غادي تتعاملوا مع des livreurs ديالكم، يعني أول مرة غادي تستعملوا la plateforme. Donc, dans ce cas, كدير لا كرياسيون تاع ان ليفرور جديد. دونك هنايا مثلا غادي نعطي لو نون، لو برينون، نيميرو دو تليفون، ليميل، يوزر نيم والباسورد ديالو، الميل، هنايا لا فيل برينسيبال ديالو ولي فيل اللي كيكوفري. دونك هنايا نديرو ان تيست. دونك هنايا نسميو مثلا نعطيو ان نيميرو دو تليفون، اون ادريس ميل. هنايا اليوزر نيم. دونك كتختاروا اي يوزر نيم بغيتو، بيان سور غيكون اونيك. دونك الا كان ديجا اوتيليزي في لا بلاتفورم خص تختاروا ان اوتر. دونك هنايا مثلا نديرو في لا فيل برينسيبال اللي كيكوفري هي الرباط مثلا، وفي لي فيل انيكس. دونك يعني لا فيل دو لي فيل دو كوفرتور. دونك الرباط، سلا مثلا، تمارا، قنيطره بوتيتر. يعني كنشوفوا شنو هما لي زون دو كوفرتور نتاع هاد لو ليفرور هذا. اون فا سوفغاردي. دونك هنايا كيتكري لنا دونك لو ليفرور ديالنا. ابخي كتجي لا بارتي فين غادي نعطيه لا كوفرتور، يعني لو شيب، تو سكي شيبين، تو سكي كوفرتور. دونك هنايا تكري لنا لو ليفرور، كتجي لا بارتي كونفيغوراسيون تاع لو شيبين. دونك هاد الشيبين هذا باش انه ماشي اشاك فوا ماشي اشاك فوا غادي يليفري واحد لا كوموند غنديروا له عاد نابديتيو الشيبين. دونك هنايا غادي نقدر نجي اون سول فوا غادي نقول باللي الشيبين بوغ هاد لو ليفرور هذا مثلا واحد 25 درهم مثلا في هاد لي فيل هادو، 35 مثلا في قنيطره، باش انه في لا بارتي بايمون اوتوماتيكمون في كاع لي ليفريزون اللي غادي يليفري غادي تعطى لهم هذاك لو كو اللي انا حطيت. وبيان سور غادي نقدروا نبدلوا هذاك لو كو، يعني ني با فيكس. هذاك هي باش اننا ايفيتاو اننا ندخلوه مانيوالمون اشاك. ابخي عندنا دونك لي زاجون دو كونفيرماسيون. دونك لي زاجون دو كونفيرماسيون لا ميم شوز. كتكري ان اجون دو كونفيرماسيون. لي زاجون دو كونفيرماسيون عندهم تما اكسي للويب والموبيل. دونك غادي نكريو هنا مثلا سي ار سي مثلا، سي ار سي ابا، ان نيميرو دو تليفون، l'email, l'username, c'est pas 10, le mot de passe, la ville يعني تاع لو سي ار سي. دونك هاد لو سي ار سي اون فوا كرينا لو كونت غادي يقدر يدخل يعني لابليكاسيون، وغادي يكون عنده اكسي لي موديل اللي هضرنا عليهم هنايا في لي بريفيرونس. دونك على حسب لي موديل اللي عطيتيه. دونك هنايا عندنا الاناليتيكس، سيلز، البيمنت، الانفنتوري دونك كامله، الكلاينتس، ريسورسز. على حسب لي موديل اللي عطيتيه اللي عطيتيه هنايا غادي هما اللي غادي يطلعوا عنده لاكسي ديالو. دونك كريينا
لي ريسورس ابخي كاين كتجي لا بارتي نتاع لي برودوي دونك بالنسبه يعني لو ستور ديالنا يعني اون فوا كنليوه مع لا بلاتفورم غنشوفوا كيفاش كنليوه في لا بلاتفورم خاصنا لي برودوي اللي كاينين في لو ستور غادي ناجوتيهم يعني لي برودوي اللي كيتباعوا في لو ستور خاصنا ناجوتيهم دونك هنايا في لا بارتي كرياسيون تاع لي برودوي عندنا لو نون تاع لو برودوي هذا لو نون خصو يكون اكزاكتومون لو ميم اللي كاين في لو ستور دونك هنايا سوبوزون مثلا كو في لو ستور كنبيع مثلا واحد جو سي با مثلا واحد لو تي شيرت مثلا داكوغ هنايا دونك هاد اس ام اس نيم دونك هنايا لو اس ام اس اللي كيتجينيرا اوتوماتيكمون لو ليفرور هنايا فين كيديفيني سا دونك نعطيكم ان اكزومبل هنايا نمشيو لابليكاسيون موبيل دونك هذه هي لابليكاسيون موبيل تاع لو ليفرور دونك هنايا لو ليفرور فاش كيدخل عنده اكسي لو مود ليفريزون ديالو دونك هنايا عنده ان داشبورد فين كيقدر يشوف لي شيفر ديالو يعني شحال دخل مثلا في هاد لا جورني لو كود دي ليفريزون ديالو شحال من كوموند مازال اون كور شحال من كوموند ليفرا وشحال من كوموند ايشوا بيان سور يقدر يبدل الانترفال مثلا هاد لا سيمين ولا هاد لو موا دونك يبقى شوزير الانترفال ابخي كاين لا بارتي نتاع لي كوموند دونك هنايا في لي كوموند هاد الاس ام اس هذا هو اللي كيخرج هنا يعني او كا او لو ليفرور ما جاوبوش لو كليون الو بغى يصيفط له ان ميساج من قبل ما يعيط له دونك هنا اون فوا كيكليكي على هذا لو بوطون هذا كيخرج له هنايا لو نون تاع لو برودوي دونك يعني كتلاحظوا هاد دو برودوي 1 هي اللي كندخلوا هنايا يعني سوبوزون اون فا فير لو تيست دخلت هنايا دو تي شيرت هي اللي غتخرج هنايا وهاد اي كومو بيان سور كتكون لو نون ديال لو ستور ديالكم يعني ماشي اي كومو اللي كتكون لو نون ديال لو ستور ديالك باش هنايا يعني لو كليون كتصيفط له ان ميساج بالعربيه وبالفرونسي دونك هاد الاولى اس ام اس نيم سي لو ميساج بالفرونسي اس ام اس لوكال نيم سي لو اس ام اس بالعربيه باش انك كتقدر هذا دونك هنايا نديرو دو تي شيرت مثلا بالعربيه نديرو ليه القميص مثلا ابخي عندنا لي فاريونت دونك هنايا لي فاريونت كاينين بزاف ديال الحالات دونك لو بروميير كا هو فين كتبيعوا ان برودوي اللي ما فيهش لي فاريونت يعني مثلا كتبيع مثلا واحد لا مونطر يعني ما كاينش فيها بليزيور فاريونت الالوان او لا هذا دونك هنايا كتاكسبورتا في لي تخوا بلاتفورم يعني سواء يو كان شوبيفاي و كوميرس كتاكسبورتا بلا فالور ديفولت دونك هنايا كتدخل ديفولت بالنسبه لو باك لا ميم شوز دونك هنايا لو باك كتدخل لا ميم شوز ديفولت لو بري ديالو هذا لو بري كيكون انديكاتيف يعني مثلا 250 هنا كتختار لا فاريونت اللي كاينه ديفولت الوغ هنايا اللي غتحتاجوا تعرفوا هو انه في لي فاريونت مثلا تاع هاد لو تي شيرت سوبوزون كو عندنا بليزيور كولور كنبيعوا في لو ستور دونك هنايا مثلا عندنا لا كولور الفير مثلا وعندنا لو روج مثلا في لو ستور دونك هادو لي فاريونت ديالي هنايا في لو باك هو اللي كيتاكسبورتا من لو ستور يعني في لو ستور ديالي انا سكو جو فون سي لو باك دونك دونك هنايا غادي نختار مثلا فير وهاد لو فير هذا كنشوفوا شحال فيه من لا فاريونت دونك هنايا لا فاريونت سي لو فير يعني كنختار وحده من هذه لانه هاد لو فير هاد لو باك نتاع لو فير يعني فيه وحده من هاد لا كولور هذه لا ميم شوز غندير لو باك نتاع لو روج مثلا 250 فيه واحد من لو روج دونك هادي هذا سي لو بروميير كا دونك شفنا لو كا فين كاين ان برودوي ما فيه حتى شي فاريونت دونك كنا كتدخل فيه ديفولت لو كا اللي فيه دي فاريونت اللي سامبل يعني مثلا هي كولور وحده دونك كتدخل فير روج وتدخلهم كاباك مثلا اون فا سوفغاردي هذا ابخي كيجي لي برودوي اللي كيكونوا كومبلكس لانه لا فاريونت هي اللي كتدخل عندي في لو ستوك ولو باك سي سكو جو فون ماشي بالضروره غنشوفوا ان كان اللي ماشي بالضروره لا فاريونت هي لو باك هي فين غتفهموا مزيان هذا وكنشوفوا مثلا لو كان تاع شي واحد كيبيع دي كوفري مثلا دي كوفري كادو دونك هذا كيبيع ان كوفري كادو هنايا في لو ميساج نديرو دو كوفري كادو في الاس ام اس لوكال نيم مثلا الهديه مثلا للهديه وهنايا في لي فاريونت سوبوزون كان السيد مثلا في يعني في لو باك ديالو
كيعطي اون مونطخ مثلا وان براسلي مثلا. دونك هنايا مونطخ باردون، دونك يدخل هنا اون مونطخ وغادي يدخل مثلا ان براسلي. ولو باك ديالو اللي كيبيع سي ان باك مثلا يعني يقدر يسمي اي حاجه لو باك كادو ولا اي حاجه سولون شنو مدخل في لو ستور. داكوغ ولو بري ديالو واحد 200 درهم مثلا. فهنايا في هذا لو باك هذا يعني كيختار لي فاريونت اللي هذا. شنو هما هاد لي فاريونت؟ يعني كتكون تقدر مثلا تكون وحده سوا مونطخ سوا براسلي، يعني وحده في هاد الجوج هي اللي كتكون في هاد لو باك هذا. بيان سور غادي يقدر يدير بليزيور باك، مثلا لو باك كادو بلوس مثلا ويدخل فيه، يعني عندك الحق تختار جوج سوا دو مونطخ سوا دو براسلي سوا مونطخ براسلي. يعني لا فاريون ديالك ماشي هي بالضروره لو باك. مي اون تيرم دو ستوك، في لو ستوك ديالك يعني انا فاش كنجي نشري مثلا واحد السلعه يعني كنشري لي فاريونت هما اللي كنشري. يعني ديما تكون هاد لا ديفيرونسياسيون ما بين لي فاريونت. لي فاريونت هما اللي كيكونوا عندي انا في لو ستوك، ولو باك هو شنو كنبيع على لو سيت. يعني يقدر لو باك يكون هو لا فاريونت، كيما يقدر لو باك يكون فيه ان انسومبل تاع لي فاريونت اللي انا مدخل في لو ستوك. مي في لا جيستيون ديالي خصني ديما نعرف لي فاريونت اللي عندي في لو ستوك ديالي. دونك انا مثلا ندخلو لو بري مثلا هذه واحد 350. دونك الاخوه او شي واحد كان عنده شي سؤال ولا شي حاجه ماشي واضحه يقدر يطرح السؤال او ميم طون حنا كنشرحو، يا با دو بروبليم. Après, donc, donc, خينا les produits ديالنا. donc هنايا عندنا plusieurs produits. كتجي la partie نتاع لو ستوك، يعني la gestion تاع لو ستوك ديالي. alors في la gestion de stock donc كتكون هنايا في inventory stage. donc هنايا عندي ليطا تاع لو ستوك ديالي. donc هنايا ليطا تاع لو ستوك عندي جوج لي فيو. عندي لا فيو برودوي اللي كيكون عندي فيها لا ليست تاع لي برودوي، مثلا هذا لو برودوي 1 لي فاريونت ديالو. دونك هذا ما فيهاش دي فاريونت دخلنا ديفولت. لا كونتيتي سي 4 ولا فالور سي 200 درهم. دونك كنشوفوا هنايا ان اوتر اكزومبل. دونك سوبوزون مثلا هنايا نمشيو ليكزومبل تاع لو تيشيرت. دونك هنايا قلنا لو برودوي ديالنا سي لو تيشيرت. دونك في لا فاريونت عندنا مثلا لا كولور روج. لا كونتيتي ندخل منها مثلا واحد 10 في لو ستوك. لو بري يونيتير سي واحد 50 درهم. ندخل ان اوتر برودوي يعني او ميم طون ندخل لو فيغ مثلا حتى هو لا ميم شوز 10 50 درهم. لا دات هنايا عندنا لوريجين لا ديستيناسيون. دونك لوريجين فاش كتكون السلعه اللي لا شريتي يعني جايه من عند لو بروفايدر دونك هي نيو ارايفل وكتسيليكسيوني البروفايدر. الا كانت السلعه اللي كانت عندك في شي وير هاوس يعني كدير فروم وير هاوس وكتسيليكسيوني الوير هاوس، مي هاد السلعه خصها تكون ديجا في الوير هاوس اولا من عند الليفرور. يعني واحد السلعه ديجا صيفطتها لو ليفرور وتوصل بها وغادي يردها لك، يعني كدير فروم ديليفري مان. دونك هنايا في لو ديماراج يعني الا شريت سلعه ندير نيو بروفايدر وغادي نقدر نقول فين غادي تمشي. دونك سوبوزون مثلا بغيت هاد السلعه هادي تمشي للوير هاوس غاوا مثلا جو في سوفغاردي. دونك هنايا اون فوا جي سوفغاردي دونك هنايا عندي لي فاريونت. دونك هاد لو برودوي تيشيرت عندي منه عندي منه 20 دونك 10 زائد 10 نتاع لي فاريونت. لا فالور دونك دخلنا 50 درهم دونك 50 فوا 20 دونك عندي هنا لا فالور نتاع لو ستوك. كنعرف ديما لا فالور ديال لو ستوك ديالي ونقدر نشوف في لي ديتاي. دونك هنايا فاش ندخل لو ديتاي غادي نقدر نشوف فين عندي هذاك لو ستوك باغ فاريونت. دونك هنايا لا فاريونت نتاع لو روج عندي منها 10 لو توتال 10. لو فيغ عندي منها 10 لو توتال 10. وهنايا لو توتال تاع كاع لي فاريونت. وهنايا لي موفمون دونك كيكون عندي لي موفمون اللي دخلت دونك لا دات ديالهم منين جاو. دونك عندي فريمون ان سويفي تاع لو ستوك كامل تاع اي برودوي شنو لوريجين ديالو شنو لا ديستيناسيون لي كونتيتي اللي خديت ولو برايس. باردون. دونك ابخي دونك هنايا دخلت لو ستوك ديالي. دونك هنا كنقدر ندير اي موفمون دو ستوك. دونك سوبوزون مثلا دخلت سلعه عندي في الوير هاوس بغيت نصيفطها مثلا ان ليفرور. دونك عندي هاد لو تيشيرت عندي في الوير هاوس دونك كنجي ندير هنايا عندي مثلا هاد لو فيغ غنصيفط ان ليفرور مثلا 5 بياس كندخل لو بري ديالها. دونك هاد لو بري هذا ماشي بالضروره هو لو بري نتاع ديك 50 درهم لان مثلا 50 درهم هو باش وصلني في الوير هاوس ديالي. الا كان عندي مثلا ان ليفرور في لا فيل ديالي اللي غادي يجي يدير لو راماساج ف بيان سور هاد لو بري يبقى 50 درهم.
مي سوبوزون كو مثلا غادي نصيفطو مثلا في الرباط غادي نصيفطو في الكاميو ولا في مع لوكس مع غادي نصيفطو لو ليفرور. فهنا لو بري ديالو غادي يتزاد، يعني خصني نقسم هذاك لو كول اللي تزاد خصني نقسمو على لو نومبر دو برودوي. دونك هنايا مثلا بوتيت غيولي لو بري مثلا واحد 54 ديالو. هاد لا بريسيزيون في ليكو هي اللي تخليكم تعرفوا في الاخر لو بروفي غيال ديالكم. خاص فريمون ليكو يكونوا ديما بيان تراكي باش انه في الاخر كتعرف لو بروفي ديالك اكزاكتومون. دونك انا سوبوزون نصيفط 5 د لي بياس دونك غيوصلوا ب 54 درهم. لا دات هنايا دونك فروم وير هاوس، يعني نصيفطهم من الوير هاوس ديالي دونك وير هاوس. ولا ديستيناسيون نصيفطهم ان ليفرور، يعني هاد الليفرور مثلا غادي نصيفط له هاد لي 5 بياس نديرو سوفكاردي. دونك هنايا لا فالور نتاع لو ستوك بيسكو تزاد ديك الكاد درهم في 5 بيس دونك تزادت باسكو تزادت لا فالور نتاع لو ستوك ديالي، يعني لو كو ديال لو ستوك ديالي تزاد. لا كونتيتي كتبقى هي لان سي با ان نوفيل اريفاج، سي ان ستوك اللي كان في الوير هاوس و سي ان ستوك اللي كان في الوير هاوس ووصل لعند لو ليفرور. دونك هنايا فاش غادي ندخل غادي نلقى بقاو 10 بياس نتاع هاد لا فاريونت ديالنا ما قصناهاش. مي باغ كونطخ هاد لوفر كانوا عندنا 10 نتاع لي بياس في الوير هاوس بقاو 5 وهنايا 5. وبيان سور زاد هاد لو موفمون هذا ديال اللي درنا من الوير هاوس فيغ لو ليفر. يعني هنايا عندنا ديما لو تراكينغ نتاع لي موفمون، يعني منين جات السلعه فين مشات عندنا فريمون كيكون كومبلي باش اننا كنعرفوا يعني لو موفمون دو ستوك اللي كان. لو تروازيام تيب هو انه غادي يكون من عند لو ليفرور. دونك مثلا لو ليفرور هاد لو تيشيرت فيغ مثلا يعني بقاو له واحد 3 اون ستوك، يعني تليفراو واحد جوج بغا يرد واحد 3. دونك لا ميم شوز هنايا لو كو لا ميم شوز واش غادي يردها لنا غراتويتمون الا كان في لا ميم فيل اولا يتزاد لو كو، يعني سوبوزون كيتزاد لو كو يولي 60 درهم مثلا. هنايا لا دات دونك لو 24 فروم ديليفرمنت، يعني هاد لو ستوك غيخرج من عند لو ليفرور. بيان سور خصو يكون ديجا عنده غادي يرجع لو وير هاوس، يعني 3 ديال البيس غيرجعوا للوير هاوس اون فا سوفكاردي. فهنا اونكور اون فوا لا فالور كتزاد لان لو كو ديال لو ستوك ديالي طلع في ديك لو موفمون فاش رديت. وفاش غادي نجي نشوف لو تراكين دونك كانوا عنده 5 رد 3 دونك ولاو 8 في الرباط بقاو عنده جوج وهنايا تزاد لو موفمون. يعني كاع لي موفمون اللي بوسيبل سوا ان نوفيل اريفاج يمشي سوا للوير هاوس سوا عند ليفرور، يعني سي بوسيبل. وبيان سور من عند لو ليفرور اولا من الوير هاوس غادي نصيفط، يعني من الوير هاوس للوير هاوس. دونك هنايا سي بوسيبل في لي موفمون نصيفط من الوير هاوس للوير هاوس، نصيفط من ليفرور من ليفرور البروفايدر. دونك هنايا فاش كدير فيغ ان بروفايدر يعني سي لي روتور. دونك لا جيستيون تاع لي روتور حتى هي كاينه الي جيري. دونك سوبوزون مثلا صيفط ليا بروفايدر واحد 10 د لي بياس ولقيت جوج ديفيكتوس، دونك هنايا غادي نردهم له. دونك سوبوزون هاد لو تيشيرت هذا لا فاريونت ديال الفيغ غادي نردها له. هنايا لو كو فاش كيكون لو روتور يعني تقدروا تدخلوا اي كو حيت ما كيبقاش عندي في لو ستوك، سي اون سورتي تخرج من لو ستوك ديالي. دونك هنايا غادي نقدر مثلا نخلي لو ميم كو اللي كان، نختار لا دات وهنايا نشوفوا سوا يعني غترجع من الوير هاوس ولا ترجع من عند لو ليفرور. دونك سوبوزون مثلا ترجع من الوير هاوس وترجع للبروفايدر اللي جات من عنده. دونك دو بياس هنايا اون فا سوفغاردي. دونك هنايا في لو روتور دونك عندنا هنايا هاد لا سيكسيون نتاع لي روتور. دونك هنايا كيطلع عندي دونك هاد لو برودوي هذا راني رديتو للبروفايدر، رديت له لا كونتيتي بهاد لو بري هذا باش طاح عليا. وهنايا يعني هاد البروفايدر اللي كتمشى انه يعني كيعوض لي ديك السلعه يعني باش كيصيفط لي سلعه جديده. لا جيستيون تاع لي روتور دونك كتكون هنايا. دونك هنايا كنقدر ناديتي ندير ريبليسمنت ستيتس. دونك هنايا سوبوزون كغومبلاسيها لي ندير لا دات فوقاش غومبلاساها. هنايا لا ميم دات اي باش كيبقى عندي لو تراكينغ. وبيان سور لو موفمون كيولي مازال خصك تدخلو، يعني لو التدخل تاع لو موفمون كيبقى مانويل. يعني لو فات لو رومبلاسمون لان يقدر يغومبلاسيها لك فلوس، يقدر يغومبلاسيها لك بسلعه واحده اخرى. هنايا سي فريمون هي باش تراكيك وراك رديتي واحد السلعه رديتيها للبروفايدر ديالك باش تبقى عارف راك كتسالها له نهار كيعوضها لك سوا سلعه او لا فلوس.
كترد لها لو ستاتيو رومبلاسي وكتجي يعني في الانفونتير كنردها لك السلعه راك كتاجوتي ديك السلعه نيت يعني تاجوتي كونكور رد لك جوج نتاع ديك البرودوي على اساس ان نوفيل اريفاج وفين صيفطو ردها لك فلوس بيان سور راه كتكون تراكي اور سيستم دونك هادشي يعني لا جيستيون نتاع لي موفمون مهمه بزاف مع لا جيستيون دو ستوك لان هنايا هاد لو كو هذا هو اهم حاجه باش كتقدر تعرف لو برودوي ديالك يعني بشحال طايح لو كو ديالو باش من بعد اون فوا كتحسب لو كو ديالك عندك ولو كو د لا ليفريزون كتقدر تعرف اكزاكتومون شحال بقى لك نتاع لو بروفي دونك هنايا سي اون سكي كونسير لا جيستيون تاع لو ستوك بلي روتور ثاني حاجه بالنسبه لا جينيراسيون يعني نتاع الاوردر يعني في هذا اوني توجور يعني في لا جيستيون تاع لي موفمون هنا يسوبوزو مثلا انك كتعامل مع واحد البروفايدر واشاك فوا يعني خصك تصيفط له مثلا في باغ واتساب ها لي برودوي اللي بغيت لي كونتيتي ولي بري دونك هنايا زدنا هاد جينيريت بيرشيز اوردر دونك في هاد البيرشيز اوردر تو سامبلومون هو يعني واحد اون دوموند اللي غادي نصيفطوها للبروفايدر باش انه يعني يصيفط لنا السلعه اولو اننا ندخلوا داكشي مانيوالمون سوا في واتساب ولا هذا يعني غنجي نختار مثلا هنايا لا دات غنقول لك بغيت مثلا واحد العشرة نتاع لي بياس من هذا الروج هذا ب 50 درهم مثلا بغيت 10 من هذا لو فيغ مثلا ب 50 درهم دونك لوريجين سي البروفايدر يعني من عند من بغيت نشري هذه السلعه وفين بغيت نصيفطها دونك هنايا هاد السلعه هذه نقدر مثلا بغيت نصيفط الوير هاوس نتاع غابه دونك نصيفط هاد لا كونتيتي ونقدروا اجوتيو يعني دوطخ موفمون يعني عنده نيت هو دونك هنايا هاد لو تيشيرت هذا لو روج واحد الخمسه مثلا ب 50 درهم نفس البروفايدر بغيت نصيفطهم ديريكتومون لو ليفرور نختار مثلا هاد لو ليفرور دونك هنايا هاد البيرشيز اوردر دونك اون فوا كنختاروا شنو هما كاع لي موفمون اللي بغينا نديرو فيه يعني شنو لا دوموند شنو داكشي اللي بغينا نشري كندير جينيري دونك هنايا كيتجينيرا لي هاد البيرشيز اوردر ونقدر ديريكتومون نصيفطو للسبلاير ديالي يعني ماشي عاد نحتاج نديرو مانيوالمون دونك هنايا كيتجينيرا اوتوماتيكمون البروفايدر على لو نون ديالو لو تيشيرت مثلا بغيت تيشيرت لا فاريونت روج غادي تصيفط على هاد لا ديستيناسيون ها لو نيميرو دو تيليفون يعني اللي يقيد ها لا كونتيتي ها لو بري ها التوتال لا ميم شوز بالنسبه للاخرين كتخرج لك لا كونتيتي توتال يعني لو توتال لا ميم شوز تقدر ديرها يعني الا كنتي كتعامل مع يعني مع شي حد هو اللي كيشري لك السلعه يعني تقدر يعني تصيفط له لا ليست كومبليت من عند بليزيور بروفايدر وكل بروفايدر شنو غادي تشري من عنده شنو غادي تصيفط باش كيبقى لك هذا لو دوكيومون هو يعني لي زاشا ديالك كيبقاو ديما تراكب هذا لو دوكيومون هذا باش ميم ابخي فاش نجي ندخل لو ستوك ديالي يعني ندخل لي موفمون لي موفمون دو ستوك يعني كنرجع ديك لو دوكيومون كنعرف اكزاكتومون شنو اللي شريت وميم بوغ لا فيريفيكاسيون يعني فاش نصيفط ان ليفرا تقدر تفيريفي معاه لي كونتيتي وكنجي كندخل هنايا ابخي دونك تو سويت ابخي غادي نقدر ندخل هذوك لي كونتيتي اللي شريت منين جاو لي موفمون ديالهم وغيوليو عندي كونطابيليزي فلوس دونك هادشي سي بالنسبه لا جيستيون دو ستوك ولا جيستيون نتاع لي موفمون ابخي عندنا لا بارتي دونك هنايا اون ا كريي لي ريسورس ديالنا درنا لا جيستيون تاع لو ستوك دونك هنايا غادي يبداو يجيو لي كومون دونك بالنسبه للانتيغراسيون دونك عندنا الانتيغراسيون مع يوكان دونك بالنسبه ليوكان دونك تقدروا تلقاو اون فيديو دونك ندير لكم لو لين هنايا دخلوا هي لاشين فيديوز باطون هنايا دونك دخل هي لاشين دونك l'intégration دونك هادي سي بالنسبه للانتيغراسيون مع يوكان دونك اون فوا باسي اون ريفي فيت في هذا تقدروا تشوفوا لا فيديو بور لو ديتاي دونك هنا l'intégration مع يوكان il suffit d'activer l'application Google Sheets
Une fois que tu as activé ou غادي créer un projet Google في la console في console Google Project غادي activer le Sheets API غادي تعكتيفي الاوت سكرين باش يعني كتكريو الكريدنشلز. دونك هاد لابارتي سي بور ليكسبور نتاع لي كوموند اللي كاينين في يوكان. اون فوا كتجي اون كوموند كتطلع في لو فيشي اكسل. دونك هنايا راه فريمون ايتاب باغ ايتاب راه غادي نمشي في لا كرياسيون نتاع لابليكاسيون. ابخي لا بارتي يعني نتاع لانتيغراسيون. دونك هنايا فين كنختاروا في يوكان لي فيلد اللي بغينا. دونك هنايا في لي فيلد خاصهم يكونوا بهذا لوردر هذا، يعني يكونوا في هذا لوردر. دونك هنايا اوردر اي دي، اوردر ديت، فون نيم، برودكت نيم. دونك هنايا تقدروا تتبعوا لوردر اللي كاين. دونك اون فوا كنكرييو هذا لو شيت هذا. دونك هنايا اون كريي لو شيت بكاع لي فيلد ديالنا. غادي نمشيو من بعد غادي لو فيشي اكسل اللي تجينيرا اون فا لو بارطاجي مع ايكوموب. دونك الانتراكسيون الوحيده اللي كاينه اونتر ايكوموب و يعني لو ستور ديالك ما كايناش اصلا. يعني سي لو فيشي اكسل هو ملي كنجيبوا لي كوموند. دونك لي كوموند يو كان كتاكسبورتي فيغ لو فيشي اكسل ديالك و ايكوموب ال فا امبورتي من لو فيشي اكسل. يعني ما عندنا حتى شي كونتاكت مع لو ستور ديالك بالنسبه ليوكان. دونك هنايا تو بارطاج مع هذا الايميل هذا. دونك غنصيفط لكم هذا الايميل هذا. اون فوا كتبارطاجي دونك لا كوموند اللي جات كتامبورطا اوتوماتيكمون عندنا في لا بلاتفورم. دونك عندك هنايا الانتيغراسيون كتكون اوتوماتيك. بالنسبه للو كوميرس لا ميم شوز سوف كو كاين ان بلوجين ديالنا. دونك لو بلوجين بالنسبه للناس اللي عندهم وو كوميرس غادي نصيفطوا لهم لو بلوجين. دونك هنايا لو بلوجين يسوفي دو لانستالي كتاكتيفيه. لا كرياسيون تاع لو بروجي هنايا جوجل لا ميم شوز. مي ابخي يعني ما كاينش بحال فيو كان لي فيلدز ماشي انت اللي غادي ديرهم فاوتوماتيكمون كيتجينيرا. يعني يسوفي انك تاجوتي لو بلوجين ومن بعد كتاكتيفيه يعني كتدخل لي فيلد ديالك. دونك هنايا اون فوا كتكري هذا لو بروجي جوجل. دونك كتدخل هنايا شيت اي دي، الكلاينت اي دي والسيكريت كي كتاكتيفيه. كتبارطاجي لا ميم شوز لو شيت مع ديك لادريس ميل وكنديروا لامبورطاسيون. دونك لا ميم شوز ما كاينش كونتاكت ما بين ايكوموب ولا بلاتفورم ولا بلاتفورم ديالك. يعني اوتوماتيكمون لا كوموند اللي جات كتجي من ديريكتومون من الشيت. ما عندناش اكسي باتاتا لو ستور ديالك. بالنسبه للشوبيفاي دونك لابليكاسيون تاع بالنسبه للناس اللي كيخدموا شوبيفاي لابليكاسيون الي اون كور ديال الريفيو. مي سي اكزاكتومون لا ميم شوز ديال وو كوميرس. يعني كتكري لو بروجي جوجل وكتدخل شيت اي دي ودوك الكريدنشلز ديالك اي ابخي اوتوماتيكمون لي كوموند كيبداو يطلعوا اوتوماتيكمون في لا بلاتفورم. يعني في لا بارتي نتاع لا جيستيون ديال لي كوموند ما كتبقاش كاع تحتاج انك يعني غادي تدخل لي كوموند مانويلمون. يعني اوتوماتيكمون اي كوموند جات راه كتطلع عندنا في لو سيستم. دونك هادشي سي اون سكي كونسيرن لانتيغراسيون. دونك هنا اون فوا كتوصلك اون كوموند جديده دونك كتطلع عندك في لابليكاسيون موبيل كتطلع عندك اون نوتيفيكاسيون. دونك كنشوفوا لو تيب دو نوتيفيكاسيون ابخي. مي هنايا بور سيمولي اون فا كريي اون كوموند مانويلمون. دونك هنايا نقدروا كريي اون كوموند مانويلمون. دونك هنايا لا دات مثلا غادي نختار هاد لا دات. هنايا كلاينت شيبين شحال غادي يخلص لو كليون ماشي الليفرور. لو ليفرور لو بايمون ديالو بوحدو. هنايا الا بغينا غير كونطابيليزيو يعني الكلاينت شيبين. يعني مثلا لو كليون كنحسبوا عليه واحد 20 درهم في الشيبين. يعني كنديروها هنايا. هنايا كليون مثلا لو نيميرو دو تيليفون ديالو لا فيل. دونك سونتر فيل مثلا غابه ميل. هنايا كاع لي فيد اللي فيهم هاد الاستريس كاين ريكوار. بالنسبه للاخرين يعني اون شو بحال هاد ايميل كلاينت شيبين ماشي اوبليغاتوار. وهنايا كناجوتيو لي برودوي. دونك هنايا سوبوزون بغا ان تيشيرت مثلا فهنايا غادي يختار يعني ان برودوي في هادو سوا روج ولا فيغ. هنايا لا كونتيتي مثلا واحد ولا جوج. وهنايا لو بري كيكون لو توتال. يعني مثلا هنايا الا دخلت جوج كان لو بري 150 مثلا. فهنايا لو توتال خصو يكون 300. علاش درنا هاد لابارتي انا ما كنملتيبليوش لان كتقدر تعطيه مثلا واحد لا كونتيتي وكتنقص في لو بري.
يعني كتحسب له ان توتال، يعني ما كيبقاش ان بري اونيتير بحال ديال واحد. دونك هنايا كتدخل له توتال ديريكتومون وكدير اد. دونك هنايا كطلع لك لا ليست تاع لي برودوي، يعني تقدر تاجوتي شحال من بغيتي تاع لي برودوي هنايا. دونك 250 مثلا. دونك هنايا عندك لو توتال دونك 550 وهاد الشيبين 7 درهم. دونك هنايا في لو توتال ديالي غادي يطلع عندي 560. هنايا دونك قلنا باللي في لابليكاسيون موبيل. دونك لابليكاسيون موبيل هي هذه، هذا هو لو مود ادمين. دونك هنايا لاحظتوا وصلات اون فوا لا كوموند كتطلع. دونك هنايا nouvelle commande à traiter, donc test à centre-ville, donc l'ajout d'articles au cas où il y a plusieurs articles. Donc les notifications qui sont une fois la commande qui est là, soit manuellement ou là intégré dans le store Niger, quand tu as une notification. Une fois que tu as une notification, tu peux le store d'hier et pour la traiter. Donc c'est l'application mobile en mode admin. Donc le mode admin qui a accès les modes, soit le mode livraison, soit le mode confirmation, soit le mode administration. En cas de le mode livraison, qui est le même mode que le livreur, le فرق اللي كيكون هو انه كيكون عنده accès لكاع لي كوموند. يعني لو ليفرور كيكون عنده accès هي لي كوموند ديالو. نديروا هاد الديفيرونس. دونك هنايا ندخلوا لهذا. دونك هذه سي لابليكاسيون او مود ليفرور. دونك هنايا هادو هما لي كوموند اللي عنده. دونك اللي عند هاد لو ليفرور عنده هاد ثلاثه. هنايا نديرو نبدلو لا دات، مثلا نعملو 1 3 نسانكرونيزيو دونك باش يطلعوا لي كوموند كاملين. دونك هنايا بالنسبه لو ليفرور عنده هاد لي 3 كوموند افيكتي. دونك هما اللي افيكتيناهم له. دونك هما اللي غادي يطلعوا عنده في لابليكاسيون ديالو. دونك هاد ثلاثه. بالنسبه للادمين، دونك هنايا سوبوزون كون فوا هاد لا كوموند غنكونفيرميوها وغنافيكتيوها مثلا لهاد لو ليفرور. فهنايا اون فوا كتافيكتا لهاد لو ليفرور، الادمين الا دخل اون مود ليفريزون. دونك هنايا اون مود ليفريزون تلاحظوا كيطلعوا له حتى نتاع هاد لو ليفرور. يعني فاش كتكون اون مود ادمين كيطلعوا لك لي كوموند كاملين تاع كاع لي ليفرور. دونك كتقدر تشوف يعني اون مود ليفرور لافونسمون تاع كاع لي كوموند. دونك هنا سي لا ديفيرونس انتر مود ادمين و لو مود ليفرور نورمال. دونك هنايا عندنا لو ليفرور. دونك كي عنده اكسي كتوصلوا قلنا لا نوتيفيكاسيون. دونك اون فوا لا كوموند elle est affectée ليه. دونك اون فا لافيكتي لهاد لو ليفرور هذا باش انا تطلع لا نوتيفيكاسيون. دونك سوبوزون وصلتني لا كوموند كونفيرميتها. فهنايا غادي نجي مثلا افيكتي لهاد لو ليفرور هذا. فاون فوا كان افيكتي لهاد لو ليفرور تلاحظوا هنايا ديريكتومون كتوصلوا ان نوتيفيكاسيون وغادي يقدر يدخل لابليكاسيون باش يتريتي. يعني ديك انني غادي نهضر معاه ولا نقول له راه كاينه اون كوموند جديده، فهنايا ديريكتومون في كتوصلوا اون نوتيفيكاسيون غادي يدخل لابليكاسيون. دونك هنايا ديجا داخل الا درت واحد سوايب بريفير فغادي تطلع له هاد لا كوموند جديده. فهنايا هاد لا كوموند هادي. دونك هنايا عندنا لو نون تاع لو كليون، لو مونطون توتال اللي غادي تخلص لو ليفرور، لادريس، لا دات ديالها، لا فيل، نيميرو دو تليفون، لي برودوي اللي عنده. دونك هنايا تي شيرت، لا فاريونت الا كان فيه بليزيور فاريونت. دونك لو تي شيرت روج، لا كونتيتي ديالو، لا ميم شوز. هنايا عنده تا برودوي ان ديفولت. دونك هنايا عنده يعني لي دوني كاملين نتاع هاد لا كوموند هادي. ابخي عندنا لا بارتي يعني بالنسبه لهاد لو ليفرور سوبوزون كو عنده بليزيور كوموند. دونك هنايا عنده 1 2 3 4 لي كوموند مثلا. فاولو انه غادي يجلس يحسب يعني كل كوموند يعني شحال فيها وكل برودوي، فعنده هاد لا بارتي هادي برودوي فين غادي يشوف لو توتال اللي كاين. يعني مثلا راه عنده جوج من هاد لا بياس، وحده ثلاثه، يعني كيعرف كو هاد لو ستوك هو اللي خصو يخرج معاه باش ابخي يقدر يليفغي هاد لي كوموند هاد. يعني كيقدر فاتيلمون انه بلا ما يجلس يحسب غادي يقدر يعرف لي برودوي اللي خصو يدي معاه واللي غادي يخص يليفغي. دونك هنايا سوبوزون كو هاد لو ليفرور مثلا بغا يتصل بلو كليون. دونك عندنا هاد لو بوطون ديال لابيل. دونك
اوتوماتيكمون كيخرج لنا لو نيميرو نقدروا ديريكتومون ندوزو لابيل يعني ماشي عاد نكومبوزيوه. وبالنسبه لو ميساج دونك هنايا عندنا لو بوطون ميساج او كا او لو كليون ما جاوبش او لا بغينا نصيفطوا له ان ميساج من قبل باش نعلموه كو راه غنتصلوا به. فهنايا هذا لو بوطون ميساج اون فوا كيكليكي عليه كيخرج له لي برودوي كاملين ولا ميساج automatique. Donc هنايا bonjour, je vous appelle à propos de votre commande sur le nom de le store ديالك هنايا du t-shirt et du produit A. Donc هذا هو دوك الاس ام اس نيم اللي دخلنا. ولا ميم شوز العربيه السلام عليكم نتصل بكم حال طلبيتكم على هنايا لو نون دو ستور ديالك هي القميص والمنتوج واحد. يعني هنايا لو ليفرور ما كيحتاجش انه عاد يطابي لو ميساج ولا يكتب شنو ما بغا اوتوماتيكمون كيخرج له الاس ام اس هي غادي يصيفطو باش لو كليون غادي يعرف علاش كيعيط له علاش كتعيط له ديك النمره وغادي يجاوب الا كان بيان سور انتريس. دونك هنايا لو ليفرور اون فوا اتصل فعندنا هنايا لا ميزاجور تاع لو ستاتيو. دونك هنايا لو ستاتيو عندنا بليزيور ستاتيو. دونك هنايا نوفو يعني لا كوموند عاد جات جديده مازال ما تتخيطاش. عندنا ليشونج عندنا لو روتور عندنا اون كور يعني لا كوموند الي اون كور انجوانيابل ما كيجاوبش با دو ريبونس ا كونتاكتي ريبورتي روتورني ريفوزي انولي ولا ليفري. يعني سوبوزون كو هنايا مثلا لو كليون انجوانيابل فهنايا غادي يطلعوا انجوانيابل. دونك هنايا اون فوا كيطلع انجوانيابل دونك كيكون اون روج وكيهبط لتحت لان صافي ما يبقاش ما يكتب لو ليفرور يعني صافي راه هضر معاه غادي يمشي تريتي ديريكتومون. وهنايا في الباك اند دونك اذا درنا اون سينكرونيزاسيون فاش كتطلع عندنا هذه الفوق اون روج يعني الى تريتي. دونك هنايا هاد لا كوموند هذه كتطلع اون روج حنايا غادي نقدروا نتريتيوها مع لو كليون. دونك لو باك اوفيس او الناس اللي مكلفين بلا كونفيرماسيون غادي يتريتيو مع لو كليون. اون فوا غي ريكونفيرميوها معاه دونك هنايا غيدير يردوا لو ستاتيو ريكونفيرمي. الا كانت شي نوط غيزيدوها له. لو ليفرور اوتوماتيكمون كيتوصل اون ريكونفيرماسيون يعني انت هذيك لا كوموند وفاش يدير سوايب بريفير دونك الا ما كانش ديجا داخل دونك هاد لي كوموند ريكونفيرمي كيطلعوا له الفوق يعني ماشي عاد يقلب عليها كي غادي يطلعوا له الفوق اوتوماتيكمون وغادي يقدر يتريتي دونك هذيك لا كوموند. يعني هنايا هاد لو بروسيس نتاع يعني خصك تعيط لو ليفرا باش تعطيه لا كوموند ومن بعد هو يقول لك لو ستاتيو ديالها تسناها حتى من بعد. يعني هاد لو بروسيس طويل كياخذ الوقت دونك هنايا الى راكورتي ما كتحتاجش كاع انك تهضر مع لو ليفرا. هاد لو بروسيس اللي شفنا دابا هو اللي فريمون كيكون سور لو تيران لان خير لو اخي. ليفرا ما كتحتاجش تهضر معاه. شي كيسيون؟ وي وي بدر. مرحبا. وي خويا. وي الله يخليك بغيت نسول لا كيسيون جوست بارابور هذيك لي برودوي اللي اها كاين تما. هذوك اها قلتي دونك سي لي برودوي ديال لو ريزومي ديال لي كوموند اللي عنده شحال من تيشيرت اكزاكتومون. خضر شحال من هذا شحال من هذا. ولا بغيت اكزاكتومون. نشوف لو دابا بحال دابا كاين واحد لابارتي اللي وريتينا قبل ديال اها شنو هما لي ديال لابارتي انفونتير اها في الانترفاس ويب كتبان لك بلا راه مثلا هاد لو ليفر كيمكن نعرف شحال عاطيه من برودوي مثلا شحال عاطيه من كل حاجه فهمتي. افيكتيف. هذه ما كتبانش عنده حتى هو باش يشوف راسو لا شنو كتبان شنو كان عنده. شنو انا كان باش لا نعرفوا كتبان عنده دونك هنايا لو ليفرور عنده هنايا لا بارتي ستوك. دونك هنايا الا كان خدام مع بليزيور ستوك دونك يجي يدخل لهاد لو ستوك مثلا يكون وهنايا غادي يطلع له فوالا شحال عنده من هاد لو برودوي. يعني لو ستوك اللي عند لو صافي ليفرور كيقدر حتى هو يفيريفي. تري بيان صافي سا مارش داكوغ. دونك هادي صافي سي لا بارتي ستوك نتاع لو ليفرور. دونك باغ ستور كيقدر يشوف شحال عنده من ستوك نتاع شاك برودوي. ولو مود ادمين يعني اذا كان يعني لادمينستراتور هو اللي يدخل لهاد ليكرون يعني كيشوف شحال عند كاع لي ليفرور من هاد لو ستوك. دونك هنا هاد لو ليفرور عنده هادو هذا ما عنده حتى شي حاجه. دونك كيكون يقدر يشوف شاك ليفرور شحال عنده من هذاك لو ستوك. سي بدر وي قلت لك اخويا بوغ لي جون اللي كيخدموا مع دي سوسيتي دو ليفريزون واش كاين شي الوغ لعيبه باش لا كتانتيغرا؟ الوغ لا ميم شوز هنايا بالنسبه لا سوسيتي دو ليفريزون راه كتكريي لا ميم شوز. يعني سي ان ليفرور اللي كتكرييه حتى هو كتدخل له الشيبين ديالو حتى هو كتعطيه لانفونتير ديالو. يعني فاش كتصيفط دي برودوي راه كتصيفط لهم ان انفونتير من عندك من عند الوير هاوس او لا
ça dépend منين خارج. لا سول ديفيرونس اللي كاينه هو انه هنايا لا ميزاجور تاع لو ستاتيو ما كتكونش، يعني هنايا يعني لا ميزاجور تاع لو ستاتيو تاع لا كوموند ما غاديش تكون عندك اون طون ريال بحال الا يعني بحال راك كتعامل مع ان ليفرور ديالك. يعني هذه لا سول سوف الا كان ديفيرونس. شي بوتيتر زعما باش تلي اونتر لي دو بلاتفورم بيان ديالك سور انت مع ديالهم، وديك الساعه كتكون لا ميزاجور ديريكت زعما اون طون ريال. بيان سور. دونك حنايا بالنسبه يعني الا لقينا كاين بليزيور بيرسون كيتعاملوا يعني مع شي سوسيتي دو ليفريزون، يعني كاينه اون دومون، فغادي نقدروا يعني نشوفوا لا بوسيبيليتي تاع اون انتيغراسيون مع ديك لا بلاتفورم. انتيغراسيون فوالا يعني تكون حنايا ما عندناش مشكل، يعني حنايا لو سيستيم عندنا كلشي اون ابي، يعني ما كاينش المشكل ديال الانتيغراسيون. يعني حنايا لابي عندنا بحال اللي كاينه. دارت لانتيغراسيون اونت مثلا يوكان ولي زوت بلاتفورم، هو دار انتيغراسيون اونتر هاد لا بلاتفورم لي سوسيتي دو ليفريزون. فهمتك. هو الاشكال اللي كاين هو الا لاحظتي سواء يوكان ولا وو كوميرس ولا شوبيفاي، فكي اكسبورت حنايا كنكونسوميو من عندهم، ماشي هما كيكونسوميو من عندنا. مي في وي لو كا نتاع سوسيتي دو ليفرازون هما غادي خصهم يكونسوميو من عندنا. حنا عندنا لي فوالا زابي يدير ما الانفيرس. يخصهم هما. فوالا حنا ما عندناش مشكل ان يعني مثلا هاد لي كوموند هادو، لا كوموند اللي جات يعني غنطلعوها عندهم في لابي ديالهم، يا با دو سوسي من هاد الناحيه. خصهم هما باش بوغ لا ميزاجور تاع لي ستاتيو خصهم نعطيوهم لابي ديالنا وهما يعيطوا لها اون فوا تكون لا ميزاجور تاع شي كوموند. مي زعما اوكي الا كانت يعني بليزيور بيرسون غادي كيتعاملوا مع اون سوسيتي دو ليفريزون، نقدروا بيان سور اون فالور بروبوزي هادي وما نمشيو كنلقاو مشكل. الا كانت يعني الا كان لو نومبر طالع تاع زعما لي كليون ديالهم لا يبغيو هادي، راه بيان سور راه يكونوا اوفير لهاد لا بروبوزيسيون. سا مارش. الله يحفظك خويا بدر، ميرسي. مرحبا مرحبا. دونك شفنا هنايا دونك لي ستاتيو، دونك لا ميزاجور تاع لي ستاتيو. دونك هنايا اون فوا الا ايتي ريكونفيرمي هاد لا كوموند هادي، غادي يدوزها ليفري. دونك هنايا ليفري، دونك لا ميم شوز كتهبط لتحت كتولي اونفير. دونك عند ليفرا باش ما كيبقاش يعني معمره ولا سباس. وهنايا الادمين دونك كتوصلوا هنايا اون نوتيفيكاسيون كون كوا هاد لا كوموند هادي الا ايتي ليفري. دونك هنايا ما كيحتاج لا هي زعما باش يعرف شنو كاين. دونك هنايا اوتوماتيكمون اي كوموند جات عنده لو سويفي ديالها ملي جات، يعني من لا نوتيفيكاسيون تاع لا نوفيل كوموند حتى لانها تليفرات. لو ليفرور لا ميم شوز عنده لا نوتيفيكاسيون كنت افيكتات له اون كوموند كو اذا كان فيها شي مشكل وكانت اون ريكونفيرماسيون كيوصلوا لو ميساج دو ريكونفيرماسيون. يعني عنده لو سويفي توتال نتاع لي كوموند بلا ما يحتاج انه يعني اشاك فوا غادي يهضر مع لو ليفرور. دونك هنايا سي بالنسبه لا ليفريزون. دونك هنايا اون فوا اون ليفري هادو، دونك هنايا في لانفونتير فاش غنمشيو لانفونتير. دونك اوتوماتيكمون دونك اوتوماتيكمون كانوا عندنا 18 بياس من هاد لو تيشيرت. كتسمعني؟ وي وي كتسمع حيت مزيان. طلعت لي لا كونيكسيون انستابل. دونك هنايا اوتوماتيكمون يعني هنايا كيديكريمونطا لا كونتيتي كديكريمونطا و بيان سور لا فالور حتى هي. دونك هنايا لا جيستيون تاع لو ستوك كتكون يعني اي برودوي يعني تليفرا راه اوتوماتيكمون كيتنقص. يعني مثلا هنايا هاد لو برودوي مثلا عندنا منه 3، لو ليفرور عنده 3. دونك الا مشينا l'application. Donc, je vous produit 1, voilà quantité 1, on déroule le livret, sauvegarder. فانا لا ميم شوز هبط لتحت. وبالنسبه غتوصل النوتيفيكاسيون، دونك هنايا بالنسبه للادمين كتوصل النوتيفيكاسيون. هنايا اذا درنا ريفريش نتاع لو ستوك ديالنا، دونك هنايا لا كونتيتي كتبقى هي 2. يعني اشاك فوا كيتليفراو دي كوموند فاوتوماتيكمون لو ستوك كيديكريمونط. الوغ كاين لو كا فين مثلا غادي تليفرا اون كوموند ولو ستوك ما كاينش. في هذا لو كا هذا كيكون ان ستوك نيجاتيف. يعني هنا فاش غادي تدخل غادي تلقى ان ستوك نيجاتيف.
يعني لا بروجين فوا فين غادي تدخل غادي مثلا الا دخل الا ليفغا هو ما عندوش مثلا ما هاد لو ليفغور مثلا ما عندوش كاع هاد لا بيس هادي ليفغا منها واحد جوج فهنايا غادي تلقى موان 2 لا بروجين فوا فين تعطيه ان ستوك مثلا عطيتيه 10 فغادي يبقاو عنده غير 8 لان كيبقى ديك لو ستوك نيجاتيف جير يعني في لابليكاسيون ديما خاص لو ستوك يعني مثلا اي حاجه تليفغات خاص يكون لو ستوك ديالها الا ما كانش في لو مومون تاع ليفغازون يعني مثلا راك ديجا عطيتيه لو ستوك غيرمون مي مازال في لا بلاتفورم ما دخلتيهش فكيطلع نيجاتيف باش ابخي اون فوا كتدخلوا في لا بلاتفورم يعني كيحيد لو نيجاتيف عاد كيزيد لو ستوك اللي عنده دونك هادي سي انوتي في هاد لا بارتي هادي ابخي عندنا دونك لي كوموند دونك تليفراو هاد لي كوموند هادو دونك عندنا لا بارتي بايمون دونك في لا بارتي بايمون كنقدروا نشوفوا شنو هما لي كوموند اللي بايي واللي مازال دونك انا راه نمشيو نرجعوا في الانترفال كنقدروا نختاروا اي انترفال بغينا سانكرونيزيو فهنايا هاد لي دو هما اللي تليفراو ثلاثه اللي تليفراو دونك هنايا جوج عندنا بايي دونك هادو قدام ديجا بايي هذه هي اللي جديده هي اللي اجوتينا دابا اللي با انكور بايي دونك هنايا بالنسبه لهاد لا كوموند يعني كنقدر نجينيري ان رابور دو بايمون هنايا كنكسبورتيو هاد لو رابور دو بايمون دونك هنايا كيكون فيه لو توتال كامل دونك هنا كيكون فيه لا ليست نتاع لي كوموند اللي كاينين ونقدروا الا بغينا نعرفوا هي لو توتال ولا سوبوزون كو هاد الجوج هادو راهم مازالين ماشي باي فهنايا كيخرج لنا يعني لا ليست نتاع لي كوموند دونك هنايا هاد لو بري ديالها لو شيبين لو نت اللي خاصو يكون وهنايا لو توتال باش غادي تعرف لو توتال اللي خص لو ليفرور يعطيك وهنايا تقدر بيان سور تفيلتري باغ ليفرور جونغ مثلا هاد لو ليفرور هي لي زامبيي ديالو مثلا بغينا هي هاد لو ليفرور هي اللي نون بايي فهنايا اوتوماتيكمون كيتفيلترا نقدروا نسيليكسيونيوهم كاملين باش نشوفوا هنايا شحال خاص يصيفط لنا دونك اون فوا كو سي بايي يعني الليفرور صيفط لنا هاد الفلوس الوغ في لابليكاسيون موبيل كيقدر يجينيري لو رابور مالوغوزمون في ليميولاتور هنايا ما نقدروا ما كاينش فيه اكسل دونك ما كيطلعش مي هنايا لا ميم شوز بالنسبه لو ليفرور فهنايا كيجي كيدير جينيري لو رابور دونك هنايا كيطلعوا له لي بايمون كاملين هنايا كيطلعوا له لا ليست نتاع لي كوموند اللي ليفرا دونك هنايا لو نون دو كليون لا فيل لو يعني لو تاريف نتاع هاد لا كوموند و لي فري نتاع الشيبين يقدر يموديفي الفري الشيبين هنايا اوتوماتيكمون الا كانت انكوريكت هنايا هنا 25 سوفغاردي اون فوا كيكليكي على جينيري كيطلع له لو فيشي اكسل دونك انا في ليميناتور ما كنخدمش في لابليكاسيون موبيل دونك راه كاينه اوتوماتيكمون اون فوا غادي جينيري لو رابور غادي يطلع له ان رابور فيه لو توتال نتاع لي ليفريزون اللي دار شحال خصو يفيرسي وشحال لو توتال نتاع لي ليفريزون ديالو دونك هادشي سي بوغ لا بارتي نتاع لو بايمون ابخي كاينه لا بارتي اناليتيكس دونك هذه هي اهم بارتي هي نتاع لي شيفر ديالك يعني شنو هما لي شيفر اللي درتي في هاد لا بيريود هادي تقدر تختار اي بيريود دونك هنايا مثلا تقدر تختار يعني لا بيريود اليوم البارح لي 7 ديرني جور هاد لو موا اللي فات لي 3 ديرني موا هاد العام اللي فات اولا تختار اون بيريود اللي بغيتي دونك هنايا عندك لو نومبر دو نوفيل كوموند شحال كونفيرميتي في هذا النهار هذا شحال من ليفريزون درتي شحال من كوموند ايشوي يعني اللي انولي شيفر دافير ديالك شحال من بي اس بيتي لو نت اللي درتي هادو اللي ايشوي شحال يعني شحال لو مونكا غاني فيهم وهنايا عندك الديسباتشي نتاع لي يعني درت هاد لو شيفر دافير خسرت فيه 200 درهم مثلا نتاع لي برودوي خسرت فيه 45 درهم نتاع ديليفري لو بروفي اللي كيبقى لي هو هذا بور برودوي و لو بروفي اون تيرم دو بورسونتاج 70% ابخي دونك هنايا عندك كيبقى لك لو شيفر نت دونك بالنسبه للناس مثلا اللي كيخدم بالفري ترافيك او يعني في ماركت بليس دونك هنايا هذا سي لو شيفر اللي عنده بالنسبه للناس اللي عاد عندهم لي فري الاتس دونك يقدر ديريكتومون ينقص لي فري نتاع الاتس من هذا لو مونطون هذا
ويقدر يعرف اكزاكتومون شحال بقى له، يعني عنده ان شيفر اكزاكت، حيت عندك ان سويفي تاع لي كو ديالك، يعني لي موف اهم حاجه سي لي موفمون اللي درتي عندك لو سويفي ديالهم، ولا ليفغازون عندك هنايا لي كود تاع لا ليفغازون. دونك هنايا كنا كونفيغورينا في الاول لو كود لا ليفغازون اوتوماتيكمون في يعني في الشيبين تاع هاد لو ليفغ باش ولا كيطلع اوتوماتيك، مي نقدر يعني نموديفيه بوغ اون سول ليفغازون. دونك هنايا مثلا ردوها ب 25 موديفيه بوغ هاد لا كوموند هادي مثلا. فاون فوا غادي نموديفي لي فري دو ليفغازون، دونك هنايا في الاناليتيكس تلاحظوا بلي غتبقى 5 درهم دونك هذيك لو مونطون اللي كان 540 et quelques. Donc voilà, donc هنا كتبقى 570 au lieu de 575 اللي كان. دونك هنايا عندك فريمون لو تراكين تاع لي كو ديالك كامل. دونك في لابارتي من بعد هنايا في لو داشبورد عندنا لو مود كومباريزون. دونك في هذا لو مود هذا الا كنتي يعني كتقدر تكومباري عندك دي بيريود خدمتي فيهم باغي تكومباري بيناتهم، فهنايا كتقدر يعني تكومباري لا بيريود اللي بغيتي. مثلا اليوم بغيت نكومباري فيرسوس مثلا البارح او لي 3 هاد لي 7 ديرنيي جور، اي سولون لا بيريود اللي بغيت. فهنايا كنقدر يعني نكومباريو لي بيريود اللي بغينا باش كنعرفوا واش لي شيفر طلعوا هبطوا، واش لي بروفي طلع ولا هبط. دونك عندنا هنا اون ايدي على لي مارش ديالنا كي ماشي. دونك فوالا، دونك هادشي بالنسبه يعني لا بلاتفورم. بالنسبه لا بارتي باك اوفيس، بالنسبه ديزاكتيفيو لو سون ديال شي حد. سي بون. دونك بالنسبه لابليكاسيون موبيل، دونك عندنا لا ميم ابليكاسيون سوف كو سولون لو رول ديالك، يعني غادي تطلع عندك سو اون مود ليفرور ولا اون مود ادمين. دونك لو مود ليفرور كيكون عنده هي لا بارتي ليفريزون، لو مود ادمين كيكون عنده لا ليفريزون لا كونفيرماسيون لادمينستراسيون. دونك شفنا باللي هنايا عنده ان داشبورد. دونك هنايا هاد لو مونطون غاني سي 50 درهم ليفرا جوج. après عندنا لي كوموند. دونك شفنا لي كوموند لي برودوي لو توتال تاع لي برودوي. دونك هنايا اون فوا كتليفرا شي كوموند ما كتبقاش طالعه لانه ليفراها، يعني اللي كيبقى عنده هي لا بارتي اللي مازال ما تليفراتش. دونك هنايا 1 دونك هما اللي بقاو هنايا. ابخي عندنا يعني في هاد لي كوموند لي ليفري كيبقاو عند لو ليفرور 48 اور. دونك في لو كا فين كيتصل به شي كليون بعد ولا هذا باش كيعرف يعني لا كوموند شنو هي. ابخي 48 اور لي كوموند ليفري ما كيبقاوش يطلعوا عنده، يعني اي كوموند ليفري دازت عليها 48 ساعه ما كتبقاش تطلع. دونك لو بايمون شفناه هنايا في لو بايمون كيطلعوا لك لا ليست نتاع لي كوموند لي ليفريتي واللي مازال لو ستاتيو نون بايي. دونك هنايا دونك هذه كتطلع نون بايي. سوبوزون كو مثلا مشيت للبايمون، دونك اون فوا غادي ندير هنايا كو هادي راه بايي. دونك ندير ندير لها سيف. دونك دابا ولات بايي. الا مشيت لهنا لو بايمون دونك ما كتبقاش تطلع عندي. دونك لو ليفرور اون فوا كيخلص ما كتبقاش تطلع عنده. يعني هاد لي كوموند اللي كيطلعوا عنده في لو بايمون سي لي كوموند اللي مازال ما خلص. دونك اون فوا كيخلصهم كيصيفط لو فيغمون ديالهم او سولون لو مود اللي كتعامل مع لو ليفرور، فاوتوماتيكمون ما يبقاوش يطلعوا عنده. هنايا عندنا لا بارتي ستوك. دونك لي ستور عنده الا كان كيتعامل مع بليزيور ستور، دونك هنايا غادي يقدر يدخل. دونك كيشوف لو ستوك في كل ستور اللي عنده. دونك هنايا في هذا لو ستوك لو ستوك اللي عنده، في هذا لو ستوك لو ستوك اللي عنده. لي رابور اللي كيجينيري تاع لو بايمون كيطلعوا هنايا. دونك سي دي فيشي اكسل اللي غادي يطلعوا له هنايا بلا دات ديالهم باش كيعرف يعني لو سويفي تاع لي بايمون اللي دار اللي كيبقاو عنده هنايا. كاينه لا بارتي بروفيل. دونك انا في البروفيل يقدر يعني عنده لي انفورماسيون بيرسونيل ويقدر يبدل لو مود باس الا بغا. دونك بالنسبه لو مود ليفرور ديال لادمين لا ميم شوز. الفرق الوحيد اللي كاين هو اللي قلنا هو انه كيشوف نتاع كاع لي ليفرور او لو كو نتاع هذا لو ليفرور هذا. ولو مود كونفيرماسيون يقدر يعني يدير فيه لا كونفيرماسيون تاع لي كوموند ديريكتومون من لابليكاسيون موبيل. دونك هنايا عندنا نسيليكسيوني لو ستور ديالي. دونك هنايا لا ميم شوز عندي داشبورد دي نوفيل كوموند لي كونفيرمي ا تريتي ايشوي. دونك هنايا لو طو دو كونفيرماسيون لو طو دو ليفريزون. وهنايا كيطلعوا لي كوموند. دونك هنايا عندنا لي انترفاس. دونك مثلا نقدر ندير سو بون
ولا ان انترفال مثلا من لو بروميير حتى اليوم sauvegarder. فهنايا غادي يطلعوا لي كوموند كاملين. دونك هنايا عندنا لي دو كوموند كونفيرمي مازال ما تليفراش و دو كوموند ليفري. دونك هنايا كتقدر تبدل لو ستاتيو اوتوماتيكمون، كتقدر ميم تافيكتي لو ليفرور من هنا ديريكتومون. دونك هنايا نقدر نغي افيكتي هاد لا كوموند هاد لو ليفرور. دونك طلع عنده طلع عنده بيان سور نوتيفيكاسيون ديالو. دونك هاد لو ليفرور كونيكتي نشفيه، مي الا افيكتينا لهاد لو ليفرور اللي هو هاد ليمولاتور. دونك هنايا sauvegarder. فهنايا ديريكتومون يعني اون طون ريال كتطلع عندنا لا نوتيفيكاسيون تاع لا كوموند اون فوا كتافيكتيلو. دونك بالنسبه لابليكاسيون موبيل يعني تقدر دير بها لا كونفيرماسيون ديريكتومون بلا ما تكون في الباك اوفيس. مي ايديالمون يعني الناس اللي كيديروا لا جيستيون يعني تاع في لو باك اوفيس، فمن الاحسن انه يكون في الويب لان يقدر يشوف لو ستاتيو احسن، غتكون عنده يعني اون ميور فيزيبيليتي على لو ليستينغ تاعها. يعني هنايا في لا بارتي 16 دونك يقدر يشوف يعني اون تيرم دو ستاتيستيك يعني شحال اللي مازالين اون كور، شحال اللي ليفري، شحال اللي ايشوي لو ستاتيو ديالهم. عندنا لا بارتي هيستوريك دونك يقدر يشوف هنايا ليستوريك نتاع لي كوموند كاملين. الا دازو دي زابيل دونك ما درنا حتى شي ابل من ليمولاتور، مي الا كانوا دي زابيل كيطلعوا هنايا. لي اس ام اس اوسي لا ميزاجور دو ستاتيو بحال هنا، يعني كتعرف اكزاكتومون سكي سباس في شاك كوموند. دونك اون غرو دونك هادو هما لي فونكسيوناليتي اللي كاينين. بالنسبه لي نوتيفيكاسيون دونك هنايا كاين لا بارتي نوتيفيكاسيون حتى هي تقدروا تجيريوها. دونك هنايا في لي نوتيفيكاسيون عندنا الا وصلتنا اون نوفيل كوموند شكون اللي بغينا توصلوا. يعني هاد لا كونفيغ هادي كتكون هي اللي نورمالمون خصها تكون، يعني مثلا جات اون نوفيل كوموند بغيناها توصل لو سوبر ادمين ولا ادمين. اذا تليفرات اون كوموند لا ميم شوز لو سوبر ادمين ولا ادمين. اذا كانت شي كوموند خصها ترجع فخصنا نوتيفيو لو ليفرور باش كتوصلو لا نوتيفيكاسيون. اذا كانت اون كوموند تروبورطات لا ميم شوز لو ليفرور. هذا دونك مثلا سوبوزون كو هاد لا كوموند نمشيو مثلا لهنا، كو هاد لا كوموند مثلا هضرنا مع السيد وبغا يغبورطيها. دونك هنايا غبورطي دوما مثلا. فوالا هنايا فاش كنغبورطيو كنديرو لا دات اوسي مثلا لو 25 كونفيرمي. فهنايا كتبدل لو ستاتيو بوستبوند، وهنايا لو ليفرور اوتوماتيكمون كتوصلو نوتيفيكاسيون بلي هاد لا كوموند هادي راه تغبورطات. يعني فريمون اي حاجه احتاجينا باش ان عاد نقولوا لو ليفرور فعنده هنا نوتيفيكاسيون كتطلع له. دونك هنايا كوموند غوبورتي. دونك هنايا لا دات ا كازابلانكا غوبورتي او، يعني كتخرجوا لا دات اللي درنا. يعني فريمون كاع لا كومونيكاسيون اللي عاد نحتاج نعيط للليفرور ولا نهضر معاه، فهنايا درنا انتيغري في لو بروسيس باش انه يعني كاع لو تريتمون دو لا كوموند يبقى في الويب. عندنا ابخي دونك لي كوموند يعني فاش كتافيكتا. دونك هنايا لو ليفرور بيان سور بغينا نوتيفيوه كو راه تافيكتات له. لا ريكونفيرماسيون لا ميم شوز. دونك اون فوا كتريكونفيرما اون كوموند لو ليفرور او موان خصنا يعني نوتيفيوه. نقدر نوتيفيو لو سوبر ادمين ولا ادمين. اون كوموند ا رومبلاسي لا ميم شوز. دونك هنايا ا روتورني سي الا كانت ديفيكتيوز وبغا يردها الكليون في مره. هنايا الا كانت ديفيكتيوز وبغا لو كليون يعني هي يردها يعني يبدلها يعني ا رومبلاسي. وهنايا الانفيرتوري تشيك. الوغ هنايا سي سوبوزون دونك هنايا درنا سوبر ادمين و ادمين. دونك هنايا سوبوزون كو عطيت واحد لي كوموند لو ليفرور انا ما عطيهش لو ستوك. يعني جي كونفيرمي دي كوموند هاد جوج مثلا فيهم هاد لو برودوي ان واحد منه وهاد لو برودوي دو واحد منه. كونفيرميت لي كوموند افيكتيتهم لو ليفرور مي ما عندوش لو ستوك، فغادي يوصلك ان ايميل فيه فوالا هاد لو ستوك اذا مونكو عند هاد لو ليفرور باش انك انت الا كنتي يعني نسيتي يعني ما عندكش ما بوغ راه عنده لو ستوك وهو ما عندوش، يعني كتوصلك هاد لا نوتيفيكاسيون باغ ميل. كنتي راك ديجا صيفطت له هي مازال ما دخلتيهاش في يعني في الانفونتير، فانك كيفكر داك لو ميل كيفكرك باش انك تدخل هذاك لو ستوك. ابخي كاين هنا لا بارتي نتاع انفويس. دونك هنايا فين كيطلعوا عندك الانفويسز نتاع ديك لي بايمون اللي درتي. دونك هنا عندك لا بالونس ديالك، عندك لو كريدي. دونك هنايا
سولون شحال خلصتي نتاع لي انفويسز دونك كيطلع هنايا وبيان سور كيطلقت منه لو كريدي اون فوا خلصتي الانفويس ديالك دونك هنايا هاد لو كريدي كيديكريمونطا هنايا في لا بلاتفورم ديما عندك 5 دولار دافونس لو كريدي يعني ديما تقدر توصل حتى 5 دولار مي او دولا نتاع لو 5 دولار دونك كيطلع لاليرت دونك هنايا ديما خاص هاد لو كريدي يبقى اقل من 5 دولار في لا بلاتفورم بالنسبه لو بايمون دونك فلو كان لو بايمون انتيغري في لا بلاتفورم دونك كنتي كتخلص من هنا ديريكتومون ابخي يعني لقينا كاين يعني با مال دو بيرسون يعني ما بغاوش هاد لا بارتي نتاع يعني لو بايمون ما بغاش يدخل لا كارت ديالو في لا بلاتفورم نيشان دونك حيدنا لو بايمون في لا بلاتفورم ديريكتومون لو بايمون غادي يكون برا لا بلاتفورم في سياج ديريكتومون دونك اون فوا كتصيفط ان فيرمون دونك كتصيفط كتبارطاجي يعني لا بروف نتاع لو فيرمون في واتساب في لان دو نيميرو نتاع لو سبور غنعطيوهم لكم وكندخلوا حنايا هذيك لا فاكتور كندخلوها هنايا وكتميزاجوغا دونك لو كريدي ديالك دونك فوالا دونك هادشي اللي كاين بارابور لا بلاتفورم دونك شفنا اون ريفيو يعني هاد لا بارتي باك اند لا بارتي موبيل دونك كنظن شفناها كامله كاين هنايا لا بارتي نتاع لي فيلتر دونك هنايا الا بغيتي تفيلتري بلو نون يعني باغ فيل يعني لي زانفورماسيون تاع لو كليون عندك aussi la possibilité de le filtre par livreur ou par statut de confirmation, par statut de livraison, la ville. La même chose في le mode livraison. هنايا تقدر تسويتشي ما بين لي ستور حتى من هنا دونك داكشي اللي شفنا هنايا في الباك اند باش تسويتشي ما بين لي ستور من هنا ففي لابليكاسيون موبيل كتقدر تسويتشي من يعني من لاباغ لاتيرال تسويتشي ديريكتومون هاد الستور يطلع لك لي كوموند ديالو كاينه اون دوزيام شوز هو بالنسبه لي ريسورس دونك لي ريسورس اللي كاينين هنايا يعني لي ليفرور و لي اجون دو كونفيرماسيون كيكونوا باغ ستور يعني مثلا دخلت ان ليفرور هنا هاد لو ليفرور هذا مثلا سي با ما غاديش يكون عندي الا مشيت لو ستور الثاني يعني عندي انا بليزيور ستور فما غاديش نلقاه هذا دخلنا مانويلمون حنايا ما غاديش نلقاه فلا كيسيون هو يعني كيفاش اننا غادي ناجوتيو هاد لا ريسورس هادي فزدنا لا بوسيبيليتي انه غادي تقدر تاجوتي لا ميم ريسورس في بليزيور ستور ديالك لان هاد لو كا كاين سوا انت عندك ان ليفرور كيخدم على بليزيور ستور اولا في لو كان تاع بغيتي تبدا تخدم مع ان ليفرور اللي ديجا عنده لابليكاسيون دونك ماشي عاد يخدم ما يبقاش اشاك فوا كيدير لوغ اوت باش انه يدخل بلو لوغين ديالك فهنايا كتاجوتيه كوم ريسورس اكسترن دونك هنا يسوفي تاخذ هذا لو لوغين ديالو وتمشي لو ستور فين بغيتي تاجوتيه وكدير هنا اد اكسترنال دونك هنا كتاجوتي اكسترنال كتكوبي اليوزر نيم ديالو دير سيرش اون فوا كيلقاه يعني الا كان فكيطلع لك بلي زانفورماسيون ديالو كاملين دونك لو نون نيميرو دو تليفون ليميل اليوزر نيم كيكون هو اللي ديجا عنده باش انه ماشي عاد غادي يتبدل ولا يعني لا كوفرتور اللي عندها تقدر تسوفغارد يعني ماشي عاد تعاود تدخل لي دوني ا زيرو ولا كوموند اللي جات غادي يقدر يشوفها في اوتوماتيكمون في هذا الستور دونك نديرو اون بيتيت سيمولاسيون وكنا ما عرفتش واش عندنا ديجا دي برودوي في هذا لو دوزيام ستور لا ما عندناش on va créer vite fait un produit donc هنايا produit de SMS pour faire donc on a default 250 donc on crée une commande donc et le client test et commande 2 numéro de téléphone l'adresse la ville la quantité 1,250 ajouter on va sauvegarder هذا donc هنايا on va affecter un de la commande de le livreur هذا il faut confirmer donc la commande قبل ما affecter donc هنايا عندنا la partie confirmation donc une fois que c'est confirmé on affecte le livreur donc هنايا une fois هاد لا كوموند هادي تافيكتات لهاد لو ليفرور هذا الا جينا لهنا
Bon. C'est le livreur. Donc, هنا كتطلع عنده نتاع هاد لا كوموند. دونك سي تيست اي كوموند 2. وهنايا عنده بليزيور ستور. دونك يقدر يفيلتري لي كوموند نتاع شاك ستور. يعني لو ليفرور ما يحتاجش واخا يكون عندك بليزيور ستور ولا كيخدم مع بزاف د الناس، يعني ماشي يحتاج انه يديكونيكتا ويتكونيكتا ويشوف لي كوموند تاع كل ستور ولا تاع كل واحد كيخدم معاه. اوتوماتيكمون هنايا كيقدر يفيلتري با ستور واوتوماتيكمون كيطلعوا له لي كوموند تاع لي ستور كاملين. هنايا ما يحتاج انه يفيلتري، فعنده لي كوموند تاع لي ستور كاملين وكيقدر يفيلتري يعني باغ ستور باش انه يعني يعرف لو ستاتيو تاع لي كوموند ديالو. دونك فوالا. دونك ميرسي بوكو. و دونك لي كونتاكت غادي يكونوا عندكم، واي حاجه كانت دونك اي حاجه احتاجيتو فمرحبا. ليكيب نتاع ايكوماب كامله راه الاشاره. وميرسي بوكو. بون فان جورني، تبارك الله عليكم.